يعني واحد مهموم، واحد محتاج، واحد عنده مشكلة، واحد عنده مريض، واحد صدره ضايق من الدنيا، هذا وين يروح؟ وين يروح؟ إذا واحد ما يلقى له واحد يسمع وين يروح؟ طب مشتاق للإمام علي بن موسى الرضا، وين يروح؟ والله مشتاق، محتاجك أبو الحسن، محتاجك. مرت أول سنة، ثاني سنة، ثالث سنة، ما حنقلب علي بن موسى الرضا علينا.